كنقول لك نخليك، ما كنتيش لانني سيدك نهبطك. السلام عليكم. صافي، قانون واضح. وانا نطلعك وندير فيك خير ونخليك تعبر وتجي تدخل ليا في ال live ديالي واش نقول واش ما نقولش، واش نهضر ما نهضرش. انا سيدك شئت ام ابيت. بوس اليدين وافتخر، ما عنديش عقده. كنبوس يد والديا، كنبوس اي واحد يد كبر منه. تربيتنا احترام الناس الكبار، وما بالك بامير المؤمنين، واطيعوا اولي الامر منكم، تحترموهم. الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك اعطوا الناس مقامهم. هذا الرسول صلى الله عليه وسلم فاش كان كيهضر مع ملك الروم ولا هذا، كل واحد باش كيهضر معاه، لان لكل مقام مقال. ولكن هادشي ما تتعرفوش انتم، ما مربينش، مربيين على الكره والحقد، ما كتعرفوش الاخلاق، ما كتعرفوا والو. سيدنا محمد السادس حفظه الله ورعاه شافاه امير المؤمنين، نبوسوا له يديه، حيت بلا ماشي كاع بلا غاز وبترول، نحبه هكذاك ملك. نفتخر بان احنا ملكية، نفتخر باننا احنا ملكية، نفتخر والله العظيم افتخر. عاد شنو دار لينا بدون غاز وبترول؟ واخر حاجة راه غلبناكم في تنظيم كاس افريقيا، كنتو معانا. شنو بغيتي؟ راه ما يكونش سيدي، غيكون سيدي باكيد. حمر ليا وجهي مع العدو. اش تنافسنا انا وياك في التنظيم، خديت ديك التنظيم. اذا حفظ الله ملكي وجاب لينا تنظيم كاس العالم اللي واخا تبقاو 2000، شوف 2000 مليار سنة ما تنظموش، لانه لا احد يحبكم، لا احد يحبكم، حتى واحد ما يجي عندكم. لان شنو كاس العالم؟ انت عند بالك كره بالو، كاس العالم اقتصاد، سياح، تجارة، investissement. انتم ما تفهموش هادشي، ما تفهموش، لانكم عايشين في القمع والقهر، ما كتفهموش شنو التقدم، الازدهار، ما كتعرفوش. بزاف عليكم نتوما. بالو راه كاس العالم، اسبانيا ولا الدولة متقدمة بفضل كاس العالم، نظماتو في الثمانينات. ما كتعرفوش هادشي، تعرفوا اللي حقر عليكم وصافي، تقولوا حاقرونا حاقرونا حاقرونا، هادشي اللي كاين. ما تعرفوش شي حاجة اخرى. التربية ديال الهمج، ديال السبان، ديال عديم الاخلاق، الاجرام، العنف، هذه هي تربيتكم. صافي هادشي اللي كاين. حنا تربيه المملكة المغربية الشريفة، راه باش تبقى دولة 12 قرن ماشي سهلة. راه الدولة العثمانية وما ادراك ما الدولة العثمانية ما قدراتش علينا، عاد تقدروا علينا نتوما. راه شوف حيت حنا دراوش وكنبغوا الامن والامان ونعيشوا بخير وعلى خير، ما كتفهموش هادشي، كتصحابوش ضعف. ولكن فاش كنطيحوا معكم في ال terrain كتاكلوا طريحه في امغاله جوج في حرب الرمال. حنا ما نبقاوش نحقروا عليكم ونصرفقوا فيكم. حنا بغينا طريق الحضارة والتطور وال développement والرفاهية. انتم ناس عز لكم الحروب والعنف، شغلكم هذاك، موتوا وتفرقعوا وديروا حبس وهذا. والدليل على ذلك انكم قتلتوا بعضياتكم. اكبر دليل تقاتلتوا مع بعضياتكم في حرب في العشريه السوداء. يعني كيفاش يا اخي المغربي شي واحد يحن فيك وقاتل خوه؟ هاد الناس راه العنف. والبارح كما قلت قبيلة قلبت علم النفس، كيفاش انسان تي اسباب امراض النفسية من ضمنها يعني من غير les chocs اللي كيوقعوا في الحياة، الوفاة ديال شي شخص عزيز، تجارب قاصحة، الطفولة، الاغتصاب، كذا كذا. من بينها قال لك الوراثة ديال l'ADN، قال لك انسان يقدر يورثها من الحروب. هما وارثين الحمق والهبال وعدم المنطق والعنف والكراهية من جدودهم الله يرحمهم الشهداء. 300 عام ديال تركيا، 130 عام ديال فرنسا، بزاف، 430 عام ديال الحقره وديال الحقره والاغتصاب والقتل، ولاو معقدين، داز في l'ADN. تخيل معايا دابا انت كتشوف شي accident كتمرض ولا شفت، الله يقدر الطوموبيل تخفى الطوموبيله، واحد مسكين خرج ليه الدم في راسو، كيبقى فيك الحال كتمرض. تخيل انت واحد شاف الذبيح 300 عام، شاف الاغتصاب 300 عام، جات 130 عام ثاني ديال فرنسا، القتيله، الاغتصاب، الحقره، تيدوز لهم هذاك الحماق في l'ADN. ولذلك هذه شخصية الجار للاسف، قوة القمع اللي كيعيش والحقره تيبغي يشوفها فيك نتايا. هادشي اللي كاين، حيت محسود حقود، هادشي اللي كاين. كما قلتي، والدليل الاكبر يعني توحشوا الدم، هما كاع بقاو هما شوف استقلوا، خرجوا من الامبراطورية العثمانية، المهم بعد 300 عام خرجوا من الاستعمار وداروا اش ما لقاو ما يديروا، داروا حرب بيناتهم، لانهم يحبون الدماء والقتل والاغتصاب وكذا. شعب بحال هكا، شعب عنيف، راه معروفين هما براسهم تيقولوا راسي سخون انا عنيف، تيقولوا على راسهم. شكون كيقول القرقوبي؟ ما كيجي القرقوبي، كيجي من الجاره. لان القرقوبي دواء نفسي، دواء عقلي. مساكن الله يشافيهم. حنا ما كنتشفاوش ولا كان عندهم فيضانات، الله مساكن الله يحسن العون بدوك الفقراء اللي عندهم فيضانات، ما تنتشفاوش. انا كتهمني بلادي وكندافع على بلادي، وفيضانات قدر الله عز وجل، ابتلاء من الله سبحانه وتعالى، ونحن مؤمنون، نؤمن بقضاء الله وقدره. الرسول صلى الله عليه وسلم خير البشر، اكثر الناس ابتلاء. شو بالك نتلاقاك راح نعنقك، هادشي اللي كاين. شو عندهم هرمونات العنف، بالك نتلاقاك نعنقك، بالك هادي. واحد قبيلة جي قال لي نلقاك في باري. العنف راه سبحان الله، شو راه كلامهم تياكد كلامي. العنف، بالك نتلاقاك راح ندير لك، بالك نتلاقاك ندير لك، بالك صافي. شخصيتهم لا الضئين فيه العنف والقتيله والغدر والاجرام فقط. كيف فمهم تيخرج بحال هذا الزيكو هذا، وشوه ها هو زيكو قدو قداش كبير، حاشاكم اكرمكم الله خوتي المغاربة. ها هو فمهم زيكو، تخسر الهضرة وندير ليك ونفعل ليك ونتلاقى معاك ونشدك ونطحنك وما عاد شنو. حنا قلنا حاشا الناس الطيبين، راه كيطلعوا معايا ديما ناس طيبين مؤدبين. sponsor ديال كاس العالم وكيشيتوا للسعودية، هذا الشيء اللي كاين. ما عرفتش شي واحد قوة ضاربه كتشيت للدول وكيشيت لمصر حتى هو. قال لي اخينا عبد السيسي عاونا، زعما عاونا في الحرب ديال الرمال وكلاو العصا. راه حسني مبارك تشد وشنقريحه تشدوا في هذاك الشيء وجلسوا على القلعة كاملين، فهمتي؟ مساكن، اش غدير؟ ادعوا معاهم وصافي، الله يستر وصافي، الله يستر، الله يستر، الله يستر، الله يستر، الله يستر يا رب العالمين. ما داروا والو بالغاز والبترول وغيديروا بالتراب، غار الجبيلات. هذيك غار الجبيلات داروها على قبل. الى لاحظتوا هذوك الايامات المغرب كان شارك، الدولة يمكن الدول العربية الوحيدة من الخليج شاركوا في واحد المؤتمر عالمي في الميريكان ديال الثروات المعادن النادرة، ما عيطوش عليهم. اش داروا؟ جابوا الجبيلات، زعما حتى حنا عندنا المعادن، عافاك تراب دخلنا معاك. ما عيطش عليهم في مجلس السلم. بوتين اللي باع لهم السوخوي خدا الفلوس، ما دخلهمش البريكس. لا وزن ولا هيبة، لا قيمة لا والو، لانهم مجرمين. راه كتمشي الناس عندهم اصل، دول عندهم اصل، مالك محترم راسو، محترم بلادو، ما تيهضرش، تيهضر بالعقل، كيجي الخطاب 10 دقائق. شعب مهبول من الرئيس، من شعب مهبول، عدس اللحم اللي كيقول لك اللي جا غنعطيه طريحه، هز حجره، الكاس يدور. كما كنتم يولى عليكم، كما كنتم يولى عليكم. هذاك الرئيس راه خرج من الشعب، راه الشعب بحال هكاك، كاس يدور، الخبز نطيب بالزيت ديالي، نهز حجره وانا مقابلك، contre خطه ولا الهربه. الله الا الهربه، بالله الهربه، الهربه، الهربه من هزيمة لهزيمه. راه باص النفسية ديالكم، انهزمتوا في الاستعمارات اللي دازوا عليكم. راه الله يحسن العوان. انا بلاصتكم والله العظيم اشفق عليكم، الله يشوف من حالكم، لان صعيب. 400 عام الاستعمار، من بعد الاستعمار تقاتلوا العشيرة السوداء بيناتهم، ها بيناتهم. كيفاش واحد مقاتل بيناتو غيبغي لك الخير لبلادو ولا جارو؟ ولا ما يمكنش. وواحد قتل خوه مسلم، 10 سنين ديال التقتال، تيموتوا على الحروب، كيموتوا على العنف. في كاس العالم ما تاهلوش بسبب ايكامبي، الهدف ديال ايكامبي الشهير. جاو القطار وتيديروا الموسيقى، عقلتوا الجمهور، كيستفزوا الجمهور، كيعزيز عليهم المشاكل، شعب عزيز عليه المشاكل. ما منظمش كاس العالم، ما منأهلش، وجاي القطار وهازين والرؤى كيدوروا بهذوك les baffles وكيستفزوا في عباد الله. مرض، des psychopathes. مشاو لكوري، مشاو لكوت ديفوار جراو عليهم، فين ما مشاو. فرنسا بغات تجري عليهم، فين ما مشيتي. ما يمكنش هادشي كامل صدفة. واش هادشي كامل صدفة؟ كاع هادشي، كاع الناس ما حاملينهمش، ما عرفتش. اذا فين كاين الخلل؟ راه كاين فيهم. مساكن الله يحسن، مساكن الله يشافيهم والله يشوف من حالهم. واش كيعرفوا سبانت الوالدين. ها شو سبانت الوالدين، الاخلاق ديال انا ما سبيتهم ما عايرتهم، كنضرب الحقائق، كنضرب الحقائق. ومساكن ما عرفتش، مساكن الله الا مساكن. وكثر من هذا الشيء ويكون عندك الغاز والبترول وكتشد الحرق، تحرق في البوطي. تيقول لي قبيلة اللي كيغسل الصباط، اللي كيمسح الصباط في بلادو وخدمه شريفه، ما كيطلب ما والو، تيخدم خدمة عمل شريف كما كان. انت تشد البوطي كتهرب من بلاد الخير، البلاد المستعمره تخدم عنده. مالبورو بلاد، مالبورو بلاد، ليريكا، الصاروخ. في باربيس، اوبيرفيلي، في Gare du Nord، في كاع les gares ديال فرنسا كتلقاهم حدا الباب. مالبورو بلاد، هارب من الجنة باش يبيع مالبورو بلاد. واش هذا بعقلو؟ تخيل انت هارب من بلاد الغاز والبترول والتقدم وجاي يبيع مالبورو بلاد في المستعمر الفرنسي اللي قتل ليه مليون ومليون شهيد. هادي تخيل دابا انت كيفاش كيحس هو غادي في ذاك ال bateau حارق مسكين، كيفاش كان كيحس بلادو بالحقره وغادي في ال bateau محقور، وجات تحقر عند المستعمر الفرنسي، كيقلبوا ليه les papiers، واش عندك ما عندكش، ديما كيفويهم، ديما تيقلبوهم. كارو كياكل الحرام، الكارو حرام، تياكل الحرام، كيصيفط الوالدين فلوس الحرام. هادشي اش بغيتي تقول؟ الله يحسن العوان، الله يحسن العوان، الله كيخدموا على راسهم، الله يحسن العوان. ما نسب العرض لان انت ما كتعرفش شنو هو العرض، ما كبرتيش شنو هو الشرف والعرض، درك كتسب ما هب ودب، ما كتعرفش شنو هو العرض. انا بنت بلادك في الامارات ما نسبهاش، الله يحسن عوانها، تقدر تكون مهندسه، طبيبه، فرمليه، خدامه على راسها بالحلال، ولكن انت ما تعرفش شنو هو الحلال والشرف، لانك انسان بدون شرف. اللي فاقد الشيء لا يعطيه، قالوا العرب، فاقد الشيء لا يعطيه، لانك كتحس شنو هو الشرف والعرض، ما تسبش اعراض الناس. هذا هو المشكل، اللي كيعرف شنو هو العرض والله ما يسب اعراض الناس. ولكن كنعرفوا الاعراض، عندنا والدين، عندنا خواتات. انا والله ما تضرني بشي حاجة، تلك صحيفتك فاملأها بما شئت. كاين الملكين اليسار واليمين تيقيدوا لك الكلام ديالك، شغلك هذاك، تربيه والديك هذيك تربيتك، شغلك هذاك. انا ما تضرني بحتى شي حاجة. شنو ما تضرنيش، تضرني بحتى شي حاجة. ال salaire ما غيدوزش، غيدوز. عاش رجع refoulé ما رجعش، وريقاتي الحمد لله. انا الثلاجة نلقاها خاوية ما نلقاهاش خاوية. انت كتعمر الصحيفة ديالك، هادشي اللي كاين. انا بكي ما غنبكيش، انا بالعكس نفرح، كتعمر لي الصحيفة ديالي كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم الصحابة: اتدرون من المفلس؟ نقرا لكم شوية شي ما قراوكمش في المدرسة، كيقرا العنف والكراهية والحروب. اتدرون من المفلس؟ قال لهم، قالوا للصحابة: المفلس من لا درهم ولا دينار له. وما فهموها بالمفهوم العادي اللي ما عندوش فلوس. قال لهم لا، قال لهم المفلس يوم القيامة التي يأتي بجبال من الحسنات، ولكن سب هذا وشتم هذا وأكل عرض هذا. قال لك فيأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته، حتى كيسيروا الحسنات كيروحوا عليه السيئات العياذ بالله، وكيتلح في خريف جهنم والعياذ بالله. اختاريتي جهنم، شغلك هذاك صافي. انت تاع فتنة، اللهم بارك، اللهم اللي ماشي تاع الفتنة. قال لهم وجههم احمر تبون، قال لهم نحن شعب مسالم ونريد السلام. وتيكذبوها صاحبي، عندهم الكذوب بحال والو، بحال والو، بحال الضحك. 50 عام هو تيمول بوليزاريو المنظمة الكبابيه، وتيقول لك حنا عندنا العداوة مع دويلات، شو مسميها دويلة الامارات اللي مخدمه ليه 20,000 جزائري. دابا الامارات شوف دابا راه في شكال هذا الشعب هذا، ما هموش مساكن هذاك الشعب اللي تما يقدر يتضايق، هربوا من البلاد ديالهم مشي يخدموا في الامارات، ما خلاوهمش، حبسوا لهم الاتفاقية ديال الطيران. و عجيب هذا الشعب هذا، الشعب ورئيس ما تيفكرش في وليداتو. ايوا دابا ما يدير vol direct من الامارات l'Algérie، يمشي يشوفوا ولادهم في العيد ولا يشوفوا والديهم، حبس لهم les vols باش يتقاموا عليهم غلا ويقدروا يوقعوا في مشاكل في الامارات. تخيل 20,000 جزائري ولا جزائري خدامين في الامارات وقطع عليهم طرف الخبز. راه ما تيبغوش الخير حتى ريوسهم، راك تاليكم راه داروا الحرب بيناتهم، داروا حرب بيناتهم. الله يستر، السلامة يا ربي، السلامة، العشريه السوداء، السلامة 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 يا ربي السلامة. يا ربي نسالوا السلامة والعافية. واش المغاربة عمرهم دابزوا مع بعضياتهم؟ لا. عمرهم تقاتلوا مع بعضياتهم؟ لا. واش المغرب عمر قطع شي مع شي دولة؟ كيدوزوا دوز مع فرنسا عامين ديال اكثر ديال داكشي ديال الدبلوماسية على الصحراء، ما قطعوا لا les vols، ما قطعنا حدود، ما درنا والو، لان بنادم كيشوف. هادشي علاش عاش محمد السادس حاكم بعقله، ما تيدخلش السياسة. تقول نتوما ما ندخلوش، تخاصمنا مع فرنسا 4 سنين وفي الاخر ربحنا، اعترفوا بالصحراء، ما قطعنا حدود، ما سدينا حدود، ما قلنا les compagnies françaises ما تبقاوش هنايا. في اسبانيا كذلك، مالو السياسة وبالعقل وبكذا. وانتم. لا ماشي انت المشكل ديالكم. الصحراء الغربية حبس الحدود، كترجعوا السفير. النيف النيف، قال لك النيف شواكر. داكشي علاش عاش محمد السادس حفظه الله ورعى لشعبه. واش انت تبون عطاك 7000 اورو ولا 10000 اورو باش تشري دار؟ شنو هي 7000 اورو؟ اخوان، شوفوا لي 7000 اورو بالدينار الجزائري شحال. محمد السادس بدون غاز وبترول قال للشعب ديالو اللي عنده شي راس المال غنعاونو ب 7 المليون اللي غيشري دار اكثر من 20000 اورو، 30000 اورو، وغنعاونو ب 10000 اورو، العكس، 10000 اورو اللي غيشري دار اكثر من 30000، يعني la tiers ديال الفلوس من الملك، من الدوله، واللي غيشري دار اكثر من 30000 اورو غنعاونو ب 7000 اورو. عافاكم قولوا لي شحال كتسوى بالدينار الجزائري. حنا دولة بدون غاز وبترول. المغاربة ديروا شي عملية حسابيه، شحال كتساوي 10000 اورو؟ 10000 اورو المهم راه عارفينها، ما يحسبوها. 10000 اورو في دولة بدون غاز وبترول راه تلقى الملاير ديال الدينار الجزائري، الملاير. تتقول لي قالها في المواقع، قالها في المواقع. عاش محمد السادس بدون غاز وبترول كيعاون الشعب ديالو. مبادرة ديال التنمية البشريه، قدرت projet تاخذ 10000 اورو دير projet ديالك، ما تحلموش بها في الجزائر. 10000 اورو تدخل projet بدون كريدي. ما كتعرفوش دابا انتم كتشوفوا هذاك الشيء تيقول لكم صحافة الزيكو. الناس حتى واحد ما مات في الفيضانات. باش تخرج 100,000 شخص بدون ما يموت حتى شي واحد وتجيب ليه ماكله وتحطو، ما صعيب هادشي. كيضركم في راسكم انتم. فيضانات وجيبي لكم العصا، لا حول. دابا ما كايناش هادشي كذوب. فيضانات وجيبي لهم السيمي، جيبي لهم البوليس كيضربوهم. دولة فيها الفيضانات والاعلام ديالهم كيهضر على المغرب. تخيل دابا انت الحماق، لان مواطن ما عندوش قيمه. الناس يخرجوا مساكن ولاو كاع كيخرجوا بزاف باش يمشيوش للحبس. شفت واحد الفيديو مساكن شي بلاصة في Alger، ما عرفت، قال لك ما عندناش جوج سمانات ما عندناش الماء، ومساكن خايفين يهضروا. السيد خبير في الاقتصاد جا هضر على مصلحة بلادهم، قال لهم انا خاطيني السياسه، انا نهضر على ال calcul، واش هذا الشيء ال projet ديال غار جبيلات واش bénéfique ولا ماشي bénéfique. غبروه، كيعرفوا المروك المروك المروك، سياسة العدو الوهمي، هادشي اللي كاين. هما غارقين مساكن، ولا حول ولا قوة الا بالله. شنو نوريك وجهي؟ تزوجين اختك؟ ما انا مزوج مغربيه، بنت الاصل، بنت الحضاره، بنت الزليج، بنت القفطان، بنت اش بغيتي؟ الرفيسه، البسطيله، الطاجين. توريني اختك باش نوريك وجهي؟ ما بغيتش نتزوج اختك اصاحبي. هادشي اللي بغيتي تسمع؟ ايوا احترم نفسك باش نحترمك. انا خويا ما تنتزوجش الاخوات ديال الجيران. المهم فيهم الصالحات الله يسهل عليهم، والعفيفات الشريفات كاينين. صافي هادشي اللي بغيتي تسمع؟ يلا بقى ثاني تقول لي وريني وجهك. واش نقول لك انا؟ اش بغيتي تمشي تسمع الهضرة؟ اسمع، تنقول لك هضروا بادب، ما كتبغوش، كتبغوا نتوما عز ليكم اللي حقركم. هذا الشيء اللي كاين، هذا الشيء اللي كاين. كتبغوا اللي حقركم. حقره ديال الطواركه 300 عام، الحقره ديال الفرنسيس، الحقره بيناتكم حرب العشريه، الحقره حرب الرمال، الحقره امغاله واحد جوج. عز لكم تحقروا، كلشي حاقركم، العام كامل حاقركم، الرؤساء ديالكم حاقرينكم. ما باش تكون بحال ليبيا، بحال الامارات، بحال السعوديه، عايشين بخير ولا خير، les gratte-ciel، السياحه، الناس يبغوكم، حتى واحد، فهمتي؟ ما.